Coucou mes princesses، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل bien وفي صحة جيدة. Alors قبل ما تبداو هاد la vidéo حبيتكم كامل تدخلوا la page انستغرام تاعي parce que راني نشارك معاكم فيها يومياتي، يعني كل يوم رايحين تلقاوه في les stories، ونشارك معكم تانيت الوصفات الخفيفة الظريفة هذيك الصغيرة نتاع دقيقة، يعني نختصر لكم الوصفة في دقيقة ونحطها لكم في les reels. Donc البنات ما عليكم غير تابونيو la page انستغرام، دوك نخلي لكم le lien تاعها في التعليق المثبت اللي هي اميره بير بير BER.officiel. Donc juste ما تكتبوها رايحه نخرج لكم انا هي الاولى. Donc voilà البنات، ادخلوا ابونيو، en même temps فعلوا الجرس من الفوق، وين تلقاو الجرس كليكيو عليه وفعلوا les publications، les reels و les stories، هكا باش تكونوا لاحقين معايا الكل جديد، كل حاجه جديده نحطها تكونوا نتوما الوالا اللي تشوفوها. وهنايا البنات كنت قاعده كيما تعرفوا لحم تاع العيد هكا شغل ما نلقاوش واش نديرو به، تتلف لنا et tout، تشهيت شخشوخه، قلت يلا علاش ما نوضش نبارطاجي مع mes princesses الشخشوخه. Alors هنايا جبت mes princesses اللحم، هاد الطروفه تاع اللحم يعني نتاع الرقبه، درت شويه زيت في الكوكوطه وخليت هذاك اللحم ديالي يتقلى très très bien، يعني حتى وين يخلص منه كامل الدم. انا هنا اللحم تاعي كنت نحيته من ال congélateur، درتو قباله في الكوكوطه، يعني ماشي خليته يديكونجلا من بعد طيبته، كنت مزروبه هنايا كانت مور العصر. Donc وانا كنت رايحه نوجدها العشاء وكنت نزرب على جال باش نصور لكم الطبق. راكو تعرفوا كي تكون الطاقه محلوله والضوء تاع برا التصوير ما يجيش كيما كي يكون كلش مغلوق، يعني كي تكون طاقه محلوله وتكون الشمس هكا والضوء تاع برا التصوير يكون بزاف هايل، يعني la qualité تكون هايله. Donc كيما قلت لكم قليت هذاك اللحم حتى وين خلص منه كامل الدم، le temps اللي اللحم تاعي كان يتقلى. Bon هنايا الكوكوطه ما نغلقوهاش كامل bien sûr، juste لهذيك الغطيوه نحطوها برك من الفوق باش هذيك la vapeur تقلينا هذاك اللحم. قلت لكم le temps اللي اللحم تاعي كان يتقلى انا هنايا كنت نقطع في البصل، يعني البصل قطعته صغير صغير. هنايا البصل كانت قشرته لي ماما ليله من قبل. انا البنات دوكا تقتلوني ما نقشر لكمش حبه بصل parce que عينيا يدمعوا راسي يتزير يولي يوجع. البصل تاع دوكا ماشي normal، ماشي كيما كامل البصل اللي كان يجي. البصل تاع دوكا vraiment يحرق و vraiment يضر في الراس، ما باليش est-ce que راهم يزيدوا لهم des produits chimiques ولا. L'essentiel كيما قلت لكم حكمت هنايا درت زوج بصلات، اكو تعرفوا شخشوخة يعني تحب البصل. هنا درت زوج بصلات قطعتهم شرائح صغار، هنا اللي عندها الغوبو تقدر ترحيهم في الغوبو، ولا اللي عندها هذيك اللي ترحي تاع بلاستيك تقدر ترحيهم. انا هذيك في رمضان كنت نرحي فيها الخضره سخونه، زعما لعبتها شاطره. Bon كانت ترحي لي الخضره très très bien. ومن بعد حتى وين تكلت genre هذاك النيلون تاعها نتكل مسخانه ولات ما تدورش ما ترحيش. ايا فاقت لي ماما دارت لي حاله عليها، قالت لي من وقتاش خضره سخونه نرحوها في البلاستيك. Donc راني حطيتها حتى بالك كاش حانوت تاع occasion هكا ولا نلقى هذاك اليد نتاعها. بعد ما قطعت البصل très très bien حطيته de côté. هنا قلت لكم le temps اللي اللحم تاعي راهو يتقلى. هنا البنات النار كيفاش ديروا؟ تنقصوا النار. شفتوا الفرنو فيه زعما نهضر لكم على الفرنوات تاعنا تاع بكري، مش نهضر على les plaques. فيه زوج عيون، تجي فيه هذيك النار الكبيره وهذيك النار الصغيره. نتوما ما ديروش في النار صغيره parce que يتحرق لكم. كاين بزاف اللي يقولوا لي درنا à petit feu كيما قلتي وتحرق لنا. شوفوا شفتوا منين تكونوا رايحين زعما رايح الفرن خلاص يطفى، دوروا هكاك حتى تلقاو النار نقصت كامل، فما خلوه ماشي يطفى كامل، genre النار تكون ناقصت هكداك رايح اللحم تاعكم يتقلى لكم très très bien. En même temps يطلق هذاك الماء، وزيدوا الماء تاع الطوماطيش والماء تاع البصل. هنايا محشي يتحرق لكم officiellement. هنايا البنات كيما راكم تشوفوا الطوماطيش قشرتها من هذاك القشور تاعها، نحيت لها الزريعه تاعها، عصرتها. هنا كنت درت حوالي واحد 5 حبات تاع الطوماطيش، خشوخه تاني تحب الطوماطيش، قطعتهم des petits cubes وحطيتهم de côté. هنايا جبت الثوم وجبت معاها الحر كيما نقولوا حنايا حر قناوه ولا فلفل قناوه ولا ما عرفتش كيفاش يسموه، l'essentiel حنايا نسموها الحر الحمراء اليابسة. هنا كيما قلت لكم حنا ما ناكلوش بزاف الحر، تسمى قطعت morceau صغير برك، ومع هذاك الثوم في المهراز هرستهم très très bien وحطيتهم de côté. راني قتلتكم بكلمه de côté. Alors البنات بعد ما تقلى لي هذاك اللحم زدت له البصل وراني نقلي فيه، نحركو هكا شوية ونعاود نغلق عليه. خليت هذاك البصل حتى وين دبال كامل. هنايا راح جبت الرند وزعتره، هنا aucune idée، ما على باليش est-ce que شخشوخه يجي معاها الرند وزعتره ولا لا. لا انا كي درتهم عطاوني بنه بزاف هايلة. بعد ما دبل لي هذاك البصل زدت هذيك الثوم مع هذيك الحر وراني نقلي. و bien sûr هذاك اللحم ساعة على ساعة نقلبوه، يعني الا كان من الجهة التحتانيه نعاودو نقلبوه للجهة الاخرى. هنا بعد ما تقلى لي هذاك البصل وهذيك الثوم ودبالو لي كامل، راح زدت عليهم هذيك الطوماطيش اللي كنت قطعتها des petits cubes. هنايا الطوماطيش كاين اللي يرابيوها ولا يرحوها، انا حبيت نخليها هكا حبات، حبيت هكا كي ناكل شخشوخه. Bon هي ماحش تقعد هكا حبات حبات، رايحة تذبال شوية، بصح كي ناكل نحس باللي بهذوك الحبيبات نتاع الطوماطيش. شوفوا هنايا الماء، عفوا البصل طلق الماء تاعو، الطوماطيش طلقت الماء تاعها، تسمى هنايا ما كنت مازال ما مرقتش. درت les épices، في les épices درت الملح، فلفل الكحل، الكمون، راس الحانوت، وشوية نتاع قرفه، و bien sûr العكري اللي يعطينا الحموريه. هنا كنت مرقت، شوفوا التمرق مرقت شوية غير قسم يتغطى هذاك اللحم، قسم يطيب فيه هذاك اللحم برك، وغلقت الكوكوطه تاعي درت لها الصفاره بعد ما طابت لي هذيك la sauce très très bien. هنايا كنت وجدت شخشوخه، يعني درت العجينة نتاع المعارك، راني دايرتها لكم في فيديو، ادخلوا شوفوه البنات، فيديو المسمن. وكنت قطعتهم هكا حطيتهم في طبسي، كنت غليت حبه بيض bien sûr وزدت عليها. هنايا البنات كاين وين نشوف بزاف اللي كيديروا هذيك la sauce تاع الشخشوخه. هنا نسيت ما قلت لكم الشخشوخه بعد ما طابت باش زدت لها مغرفه كبيرة نتاع طماطم مصبره، حركتها معاها وخليتها زاد طابت معاها شوية. قلت لكم نشوف باللي يقيسوا هذاك الرفيس، حنا نقولوا له رفيس، يقيسوه داخل la sauce نتاع الشخشوخه. انا البنات ما قستوش لداخل parce que كيما تعرفوا حنايا في دارنا زعما اليوم ناكلو شوية، غد من داك ناكلو شوية، ولو كان نديرها كامل في القدرة هذيك رايحة تنتكل في النهار، حنايا ما ناكلوهاش في النهار. والبنات الماكلة كي تخلوها surtout العجين كي تخلوه يبات رايح يزيد les sucreries تاعهم، تسمى الناس اللي عندهم ناس عندهم سكر في الدار غير ما ديروش العجين البايت. تسمى كيما راكم تشوفوا البنات شبحتها بشوية نتاع قزبر من الفوق، شوية نتاع بصل، وكانت هديه شخشوخه نهار اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم.